بسم الله الرحمن الرحيم. هنكمل مجموعة ال API Plans مخططات الميكانيكال سيل اللي بتتعامل مع الاتموسفيريك سايد ناحية آخر ميكانيكال سيل من ناحية الجو. اللي معانا دلوقتي ال66A. 66A برضو مش كوينش، لكن أنا مش بحط سائل أو غاز أعمل بيه كوينش بعد الميكانيكال سيل، لأ أنا بسحب التسريب اللي فعليا حصل من الميكانيكال سيل. عشان كده اسمه ليك كوليكشن، تجميع التسريب، وليك ديتكشن، وحاجه تقول لي التسريب قد ايه. تعال نشوف كده. لو بصينا على الرسمه اللي قدامنا دي هنلاقي عندنا ايه؟ هنلاقي عندنا الجلاند طالع منه بريشر انديكيتور او بريشر ترانسميتر يقول لي الضغط كام، وحاجه تجمع التسريب. طب ايه الموضوع؟ ان انا بستخدم حاجه اسمها ثروتل بوش، هنفهم في الرسمه اللي جايه ازاي، علشان اجمع السائل او الليكويد او نوع الفلويد اللي هرب من الميكانيكال سيل ده، و اوديه على مكان امان، لكن حاجه تقول لي الضغط، حاجه تقول لي التسريب قد ايه. في 65 ايه و65 بي كنت بعرف التسريب زاد او قل عن طريق بقيس الفلو، بقيس كميه سريان. المره دي بقيس ضغط. تعالوا نشوف كده. يبقى انا عندي اهو سائل هيحصل منه تسريب من الميكانيكال سيل على الجو. لازم اقول حاجه تقول لي الضغط، التسريب ده كتير ولا قليل، في حاجه انديكيشن، حاجه تقول لي خد بالك. طيب في ال 65 ايه، في ال 55 ايه في ال 65 ايه وال 65 بي كنت بقيس عن طريق السريان. هنا ما بقيس عن طريق السريان، بقيس عن طريق الضغط. طب تعال نركز كده. لو عندي التسريب اهو خارج، التسريب ده هو خارج بالخط الاحمر التقيل، خلاص خارج. بزود خط كمان اللي هو المنقط ده بريشر ترانسميتر، حاجه تقول لي قيمه الضغط هنا في الحته دي بعد الميكانيكال سيل الاخير اللي هو قبل الجو على طول، الضغط ده كام. فلو الضغط ده بقيمه معينه وثابته يبقى عندي الميكانيكال دي سيل ده مستقر، لكن لو الضغط ده بيزيد بمعدل عالي يبقى الميكانيكال سيل ده بيسرب بكميات متزايده. تعالوا نشوف كده. لو عندنا من ناحيه الشمال كده ادي سحب البامب وادي الطرد بتاعها وادي الامبيلر، ومن ورا الامبيلر راح على الميكانيكال سيل اللي هو اللي فيه الجزء الاحمر ده الجزء المتحرك. تمام. ادي العمود اهو، وادي اللي هيحصل. ادي هنا حصل تسريب من الميكانيكال سيل هنا ما بين الحلقه الثابته المتحركه، هو ده التسريب اللي حصل. لما حصل التسريب ده خلاص بقى منه للجو، هيطلع على الهواء. تمام. رحت حاطط له جلبة خنق، حطيت له زي ثروت البوش، جلبة حاجة تخنقه، هي الثابتة على، والعمود طبعا بيلف جواها، فكأنها شبه اللابرانس، كأني عملت لابرانس يقوم بمقام زي اللابرانس او الاويل سيل احيانا في الزيت، لكن هنا بنسميها ثروت البوش اللي هي شبه اللابرانس بالظبط. تمام. فيبقى التسريب اللي خرج من الميكانيكال سيل ده عايز يطلع الجو، يلاقي من نفسه بيقابل جلبة بتخنقه بتقول له استنى ما تعديش كلك، في شوية بس اللي هيعدوا. فيقوم يحصل ايه؟ خدنا بالنا الخط رفع ازاي؟ عدى منه كمية صغيرة، لكن الكمية الأكبر اتخنقت جوه لسه موجودة، فتقوم تخش على الليك ديتكشن. الليك ديتكشن عبارة عن ايه؟ عبارة عن بريشر ترانسميتر. بريشر ترانسميتر ده هيقرا الضغط، يبقى كل ما التسريب يزيد استروتو البوش وكأنها اورفيس هتعدي كمية ثابتة وتحجز الباقي، فاللي باقي اللي يفضل جوه ده يرفع الضغط، فالبريشر ترانسميتر يقرا، فابقى عارف ان الميكانيكال سيل ده زود. طب واللي عدى من الثروت البوش الاولانيه هيخش على الثروت البوش واحده تانية لابرانس تاني عشان يخنق اكتر، فما يخليش التسريب ده يطلع على الهواء، فيقوم يخش هنا يعدي جزء صغير قوي، شايفينه جزء صغير قوي اللي هيطلع على الجو. طب والباقي هيخش على مكان امان، اسحبه في مكان امان انا اجمع فيه التسريب ده. يبقى انا عملت ايه؟ خنقت اول خنقه بالميكانيكال سيل الاصلي اللي حصل منه تسريب، عملت عليه خنقه تانية بالثروت البوش الاولانيه عشان اقرا ضغط، وبعدين عملت ثروت البوش تانية عشان تخنق التسريب ده كمان مرة ما يطلعش على الجو، وسحبته في مكان امان. يبقى انا عندي اتنين ثروت البوش. يبقى الاي بي اي 66 ايه انا خنقت هنا عشان ابني ضغط باتنين ثروت البوش. الاولانية خدت ما بينها وما بين الميكانيكال سيل خدت بريشر ترانسميتر، والتانية خدت درين على في مكان امان. طيب ال 65 بي
نشوفه ان شاء الله الفيديو اللي جاي.